الاخوان السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نهضروا على وحش من وحوش الدراجات واللي فرض راسو في عالم ال superbike، واللي هو الياماها R1، الموتور اللي جمع بين القوة، السرعة والادرينالين. بداية غنهضروا على القلب النابض ديال هذا الوحش، واللي كيجينا بماكينه crossplane ب4 ديال les cylindres بسعة 998 cc، واللي كيعطينا 200 horsepower، 13500 RPM و 113 نيوتن متر من عزم الدوران، 11500 RPM، 4 temps، injection liquid cooling و 4 ديال les soupapes في كل سيلندر، بوزن 201 كيلوغرام وب réservoir 17 لتر وب consommation moyenne 6.9%. يعني عندك l'autonomie ديال 240 كيلومتر تقريبا، و boîte à vitesses manuelle ب6 ديال les rapports. اما من ناحية ال électronique، فياماها R1 كتجينا ب écran TFT couleur 4.2 pouces مع ال connectivité Bluetooth، traction control، slide control، lift control، launch control، عندك quick shifter up و down، وكتجينا ب4 ديال les modes: mode A، B، C و D، système freinage ABS المدعم من شركة بريمبو. اقرب المنافسين لهذا الوحش الياباني من ناحية الاداء والتكنولوجيا هما البي ام دبليو الاس 1000 RR، الهوندا CBR 1000 RR، دوكاتي بانيغالي V4، سوزوكي GSX ال R 1000، بسرعة قصوى ديال 290 كم في الساعة تقريبا.